أهلا بيكم سنة 6 في سلسلة حل كتاب المعاصر لمنهج كونكت الصف السادس. أتمنى تتابعونا في القناة وتشتركوا فيها وتتابعوا كل شرح الوحدات والدروس اللي فيها. النهاردة it's time for lesson 4 و 5 الوحدة الأولى، الدرس الرابع والخامس الوحدة الأولى. زي ما تعودنا هنطلع new vocabulary الكلمات الجديدة والlanguage notes وأهم الملحوظات اللي في اللسن عندنا بيبتدي عبارة عن ايميل reading قراءة لإيميل بعتها صاحبتنا دنيا to her friend ليلى لصاحبتها ليلى in الأقصر. دنيا's ايميل دنيا to her friend لصديقتها ليلى in الأقصر، صديقتها ليلى في الأقصر. بتكلمها عن ايه في الايميل؟ ادي السبجكت عندنا، هو ده الموضوع. بتكلمها عن ايه؟ my new life in Scotland. دنيا هتحكي لها عن new life يعني حياتها الجديدة in Scotland يعني في مين؟ في بلد اسمها اسكتلند اللي هي اسكتلندا. بدأ الايميل بتاعها بان هي تسلم على صديقتها ليلى، تقولها هاي ليلى how are things with you how are things with you how are things with you. نطلع باللانجوج نوتس بتاعتنا ونتعرف ان احنا لما نيجي نسأل واحد عن حاله ممكن نقوله كذا حاجة. اللي متعارف عليها دايما ان احنا بنقول how are you how are يعني كيف حالك. في طريقة تانية هنتدرب عليها النهاردة واللي لسه واخدينها دلوقتي ان احنا ممكن نقوله how are things with you يعني كيف حالك حالك. في طريقتين نسأل عن الحال، نكررهم تاني. how are you how are things with you. نرجع للإيميل بتاعنا، طلبت منها ان هي how are things with you يعني كيف حالك. ابتدت الإيميل تسأل عن صحتها. I'm finally in Scotland. أنا في الآخر بقيت in Scotland في بلد اسكتلندا with mom مع مامتي dad والدي and هاني وهاني. It's really interesting. It دي refer to يعني عايدة على مين؟ على Scotland. يعني Scotland is really interesting يعني شيقة جدا وشيقة حقا بجد. يبقى هي معجبة بحياتها فين؟ في اسكتلند. ماشي، وتقول لنا قد ايه هي مدينة interesting يعني رائعة. بدأت تكلمنا عن الابارتمنت بتاعتها، الشقة بتاعتها. قالت our apartment is in the city center. الشقة بتاعتنا is in the city center بتكون في منتصف المدينة just next to a really cool park called the Meadows. just next يعني هي تماما next to يعني بجانب a really cool park يعني حديقة رائعة جدا called the Meadows بيطلق عليها the Meadows. طلع مع بعض. لو انا عايزة اقول بجانب هقول مين؟ يلا بينا. هقول next to next to. طب عايزة اقول بجوار البارك زي ما قالت صاحبتنا في الايميل، قالت next to a cool park يعني بجانب البارك الرائعة دي. It's on the third floor. It's on the third floor. الشقة بتاعتها on the third floor يعني في الطابق الثالث. هنرجع تاني برضو نفتكر مع بعض الفلورز. يعني ايه فلورز عندنا؟ يعني الطوابق. الطوابق بيجي قبلها حرف الجر ايه؟ من lesson 3 4 قلنا قبل كده بيجي مع preposition on يعني حرف الجر on بتيجي قبل الفلورز الطوابق. تاني حاجة عندنا ان احنا لما بنيجي نتكلم عن الطوابق مش بنقول الطابق 1 او الطابق 2، لا احنا بنقول الطابق الاول الطابق التاني الطابق التالت، يعني بندي الترتيب بتاع الطوابق. عشان كده لما بنيجي نتكلم عن الطوابق مش بنستخدم الاعداد، بنستخدم حاجة اسمها اعداد ترتيبية. يعني ما بنقولش 1 اللي هو رقم 1، لا احنا بنقول the first. يعني the first يعني الأول.
يبقى 1 يعني رقم واحد. the first العدد الترتيبي من واحد يعني الأول. تاني رقم عندنا اللي هو 2 اللي هو معناه 2. أما يعني الثاني يعني العدد الترتيبي منه اسمه the second. عندنا 3 يعني رقم 3. أما يعني التالت العدد الترتيبي منها the third. أما لما نيجي نقول 4 يعني 4. أما العدد الترتيبي بتاعها اسمه the fourth يعني الرابع. من أول رقم 4 لما نيجي نقول الخامس fifth sixth seventh يعني معنى كده إن احنا بنضيف تي اتش. يبقى هنراجع تاني ونقول الطوابق عندنا بتاخد حرف الجر on. لما باجي اتكلم عن الطوابق مش بستخدم 1 2 3 4 اعداد، لا بستخدم اعداد ترتيبية زي the first the second the third the fourth. دلوقتي انا عايزاكم تقولوا لي ان احنا في الطابق الثالث، يبقى هنقول ايه؟ يلا بينا. on the third floor يعني في الطابق الثالث، في الطابق. نرجع تاني للإيميل بتاعنا. تقول إن شقتنا on the third floor في الطابق الثالث and the park is on the other side of the street. والحديقة بتاعتنا الحديقة is on the other side يعني في الجانب الآخر من الشارع. يلا بينا نعرف حرف جر جديد لما نيجي نقول في الجانب الآخر. في الجانب بنقول ايه في الجانب الآخر؟ نقوم قايلين on the other side. يعني on the other side يعني في الجانب الآخر. طب عايزين نقول في الجانب الآخر في الشارع زي ما صاحبتنا قالت في الإيميل، هنقول on the other side of the street يعني في الجانب الآخر من الشارع بتاعنا. وطالما هي في الجانب الآخر من الشارع بتاعهم لذلك we have a great view. بنمتلك منظر رائع great view منظر رائع over the trees على على الأشجار. people use the park الناس بتستخدم البارك a lot كتير for sports and meeting friends للرياضة و meeting friends ومقابلة أصدقائهم. so there is always something to see there. فدايما بيوجد something شيء to see there. طلع اللانجوج نوت بتاعتنا برضو ونقول انا لما باجي اقول يوجد بقوم قايله ايه؟ بقوم قايله there. بقوم قايله. ولو انا عايز اقول موجود حاجه واحده بقول there is. طب لو انا عايز اقول موجود حاجات كتير بقول there are. there يعني عايز اقول ان بيوجد park يبقى اقول there is a park. طب عايزة اقول ان في shops كتير يبقى نقول there are many shops يعني بتوجد محلات كتير. يبقى يعني ايه يوجد؟ there is و there are. there is و there. طب انا عايزة اقول بيوجد دايما اشياء، هنقوم قايلين ايه؟ there is always. there is always something يعني دايما بيوجد ايه؟ شيء to see to. طيب السؤال بتاعي هنا اللي هيفكرنا برضو اللي احنا اخدناه قبل كده. احنا اخدنا قبل كده ايه؟ ان احنا لما نيجي نستخدم always اللي هي adverb of frequency دي، ماشي، اللي هي always و usually و never و sometimes و hardly ever، دايما يجوا after. يعني after يعني بعد verb to be اللي هو الام والis والare. فما ينفعش ابدا اقول there always is، لازم اقول ايه؟ there is always. there is always. نرجع للإيميل. so there is always بيوجد something شيء to see there إن أنت تشوفه هناك. in the distance على بعد مسافة تقدر إيه؟ we can see the famous Edinburgh castle too. من مسافة نقدر نحن نشوف the famous Edinburgh castle يعني قلعة إدنبرغ
الفامous المشهورة في اسكتلند. ضافت في الباراجراف اللي بعد كده بتقول ان هي بتحب اسكتلند ولا لا، فقالت I like Scotland، انا بحب اسكتلند، but ولكن، يبقى بدأت تقول لنا الحاجات اللي هي مفتقداها ومش موجودة في اسكتلند. قالت but there are، يعني there أكيد يعني بيوجد حاجات كتير، بيوجد there are lots of things، يعني كثير من الأشياء. I miss about Egypt، أنا بفتقدها في Egypt، بفتقدها في مين؟ في مصر. زي ايه؟ the warm sunny weather، the warm sunny weather. يلا بينا. يعني ايه يعني كلمة weather عندنا؟ weather عندنا معناها الطقس، والطقس ليه حالات كتير جدا، ممكن يكون hot، ممكن يكون sunny، ممكن يكون cold، ممكن يكون warm، ممكن يكون rainy، ممكن يكون حاجات تانية كتير. احنا هنقوم قايلين حالات الويذر دي ونقول ايه بقى. الويذر ممكن يكون hot، sunny مشمس، cold بارد، warm دافئ، rainy ممطر. كل دي حالات للايه؟ للويذر. طبعا عندنا الويذر بيختلف على حسب مين؟ على حسب السيزن الفصول السنة، وعلى حسب فترات اليوم. طب نفتكر مع بعض كده ايه الفصول السنة اللي عندنا فصول سنة كتير جدا. زي مين؟ يلا بينا هنقول in ونفتكر مع بعض فصول السنة. اول فصل عندنا اللي هو الوينتر، اللي هو فصل الشتاء، اللي اكيد الويذر بيكون فيه ايه؟ مظبوط، نوصله cold. بعد كده عندنا ايه؟ spring، اللي هو فصل الربيع. طب فصل الربيع الويذر بيكون فيه ايه؟ sunny and warm. تمام. تالت فصل عندنا اسمه summer، اللي هو فصل الصيف. طب فصل الصيف عندنا بيكون شكله ايه؟ مظبوط، بيكون hot and sunny. الفصل الأخير عندنا اسمه fall and sometimes we call it autumn، ساعات بنقول عليه ايه؟ autumn، يعني فصل الخريف. طب in fall في فصل الخريف، ماشي، بيكون الويذر الطقس عامل ازاي؟ hot حار ولا sunny ولا cold ولا warm ولا rainy؟ نقدر نقول ان هو cool مش cold، يعني مائل للبرودة. ونقدر نقول ان هو بدل ما cold ممكن نقول عليه cool. ودي حالات من حالات الويذر برضو اللي هي الطقس. كده عرفنا حالات الويذر، كده عرفنا كمان الفصول السنة اللي عندنا الأربعة. تمام. نرجع تاني ونقول it's never hot here، بيشتكي it's never، يعني never أبدا. مين؟ never، إنها أبدا hot here يعني حر هنا. and especially the food، وخاصة الطعام. Scottish food is okay، الطعام الاسكتلندي is okay. يلا بينا نكرر تاني. Scotland and Scottish. ايه الفرق اللي بينهم؟ ان اسكتلند دي مين؟ البلد، اما السكوتش دي اللي هي مين؟ الجنسية. تمام. يعني انا لو حبيت اقول دلوقتي زي ما قالت صاحبتنا في الايميل، عايزة اقول الطعام الاسكتلندي، هقول ايه؟ قايلة Scottish food، يعني الطعام الاسكتلندي. طب انا عايزة اقول ان انا جاية من اسكتلند، اقول I am from Scotland. يعني انا جاية من اسكتلند. يبقى الفرق between Scotland and Scottish، ايه الفرق اللي بينهم؟ ان اسكتلند البلد، سكوتش الجنسية. نرجع تاني من الشكوى بتاعتها، كانت بتشتكي ان السكوتش food is okay، يعني تمام، but Egyptian food is better، لكن الطعام المصري is better،
يلا بينا. Egyptian. ايه الفرق عندنا بين Egypt مصر و Egyptian؟ ايه الفرق اللي بينهم؟ ان Egypt دي البلد و Egyptian دي الجنسية. لو عايزة اقول الطعام المصري اقول ايه؟ Egyptian food. عايزة اقول ان انا جاية من مصر اقول I am from Egyptian food. انا عايزة اقول ان انا جاية من مصر اقول ايه؟ I am from Egypt. I am from Egypt. يبقى الفرق عندنا Egypt البلد، Egyptian الجنسية. نرجع تاني، مفتقد ايه هو هنا؟ But the Egyptian food الطعام المصري is better يعني أفضل. For example for breakfast على الفطور. ايه اللي بيحصل؟ يلا بينا. عايزة أقول هنا على الفطور، على الغداء، على العشاء، بقوم قايلة ايه؟ for breakfast. for breakfast. عايزة أقول على الغداء هقول مين؟ for lunch. for lunch. عايزة أقول على العشاء أقول for dinner. for dinner. يبقى يعني على الفطور for breakfast. for breakfast. على الفطور بيحصل ايه بقى؟ على الفطور a lot of Scottish people كتير من الناس الاسكتلنديين او الشعب الاسكتلندي eat porridge. يعني بياكل مين؟ بياكل البورج اللي هي العصيدة دي، أكلة مشهورة عندهم. they usually make it with milk. هما عادة make it with milk يعني بيصنعوها من ايه؟ من الملك، من اللبن. نعمل ملحوظة تانية، هي usually نفتكر مع بعض always. مين كمان؟ usually. مين كمان؟ sometimes. مين كمان؟ often. تمام. مين كمان؟ hardly ever و rarely و never. كل ال adverb of frequency دولت، كل ال adverb of frequency دولت بيجوا فين؟ بيجوا فين؟ مظبوط، بيجوا before the verb يعني قبل الverb، قبل الverb. يعني ندي مثال، لو أنا عايزة أقول إن دايما أنا بروح البارك هقول I always go to the park. ده اللي احنا خدناه في اللسن أو اليونت الوحدة في اللسنز اللي فاتت، في الدروس اللي فاتت، إن ال adverb frequency دي اللي هي always و usually و often و sometimes و hardly ever و rarely و never، كل دول بيجوا فين؟ before the verb يعني قبل الverb، قبل. I always go to the park ما ينفعش أقول I go always to the park. ندي مثال تاني، هما دايما بيستخدموا اللبن عشان يصنعوها أو بيصنعوها من اللبن، يبقى نقول زي ما صاحبتنا قالت usually ايه؟ make it. يا ترى قالت usually make ولا make usually؟ قالت usually make it with milk باستخدام اللبن. نرجع تاني للإيميل بتاعنا، هما دايما make it with milk بيصنعوها من اللبن and they sometimes put honey on it. they sometimes put honey. هما أحيانا put honey يعني بيدعوا العسل on it يعني عليها. لاحظنا برضو ان sometimes جت فين هنا؟ جت قبل الفعل يعني before the verb. before يعني قبل الverb بتاعنا. تمام. بيحطوا عسل عليها but ولكن I don't really like it. أنا مش حقا بحبها، أنا مش بحب البورج دي. I really miss my favorite Egyptian breakfast فول مدمس. أنا حقا really وبجد miss بفتقد
my favorite Egyptian breakfast يعني الفطار المصري المفضل بتاعي اللي هو فول مدمس. كملت الإيميل بتاعها وقالت the people here are nice. الناس هنا لطيفة جدا. دي الحاجات اللي حبتها في الإيه في اسكتلند. and I have a lot of new friends. عندي أصدقاء كتير at school في المدرسة. I often go. هنسأل ينفع نقول go often؟ لا، لأن احنا خلاص اتفقنا إن often و always و usually و sometimes و never و rarely و hardly ever بيجوا قبل الverb. I often go to my friend's روهانا's house. أنا غالبا بروح عند my friend's روهانا's house بيت صديقتي روهانا after school بعد المدرسة. We study together and sometimes we watch TV. بنعمل ايه مع بعض بقى؟ we study بنذاكر together معا and sometimes وأحيانا we watch TV بنتفرج على التلفزيون in English. يعني in English يعني باللغة الإنجليزية لأنه أكيد مش في مصر. يلا بينا، عايزين نقول باللغة الإنجليزية هناخد حرف الجر in ونقول in English زي ما صاحبتنا قالت في الإيميل. طب عايزة أقول باللغة الفرنسية هقول in French in French. طب عايزة أقول باللغة الاسكتلندية أقول in Scottish in Scottish. بس احنا اتعرفنا ان ايه، ان عندنا باللغة الفلانية هنستخدم مين in ونقول ايه in English in Arabic in French in Scottish. وختمت الإيميل بتاعها قال لها please write back soon يعني اكتبي لي soon قريبا وردي على الخطاب بتاعي and tell me وأخبريني all the news كل أخبارك from home من البيت. ومضت في الآخر الإمضة بتاعتها لها lots of love كتير من الحب ومضت باسمها اللي هو مين دنيا. كده احنا قرينا الدرس بتاعنا. لازم الأول نعرف دلوقتي حاجة تانية عندنا وهي طريقة كتابة الإيميل. طريقة كتابة ايه هي طريقة كتابة الإيميل عندنا؟ نيجي نكتب إيميل زي صديقتنا هنا بنقوم عاملين ايه؟ أولا بنبتدي from والمرسل to والمرسل إليه subject الموضوع introduction جملة استفتاحية بس الأول بندي greeting التحية هاي ليلى. بعد كده introduction اللي هي جملة استفتاحية اللي احنا بنقول عليها introductory phrase يعني جملة استفتاحية. بعد كده بنتكلم عن الموضوع بتاعنا ولازم في الآخر نعمل concluding phrase يعني جملة ختامية زي ما قالت هنا في الإيميل please write back soon اكتب لي قريبا and tell me all the news قولي كل أخبارك from home. ونمضي طبعا في الآخر بمين love والإمضاء بتاعنا. نرجع تاني لما بنيجي نكتب إيميل ايه هي الفورم أو الأركان بتاعة الإيميل from والبريد الإلكتروني بتاع المرسل to والبريد الإلكتروني بتاع المرسل إليه subject ونكتب الموضوع greeting ونحيي ونقول هاي واسم المرسل إليه. بعد كده الانtroductory phrase المقدمة ونقول how are things with you. بعد كده نكتب البادي اللي هو الموضوع بتاعنا. في الآخر بنكتب concluding phrase اللي هي الجملة الختامية اللي هي please write back soon اكتب لي ورد على إيميلي and tell me all the news وقولي أخبارك from home. وآخر حاجة عندنا بنعمل السيجنتشر الإمضة بتاعتنا ونقول lots of love يعني كتير من الحب أو نقول love ونمضي بالاسم وفي الآخر يمضي المرسل اللي هو باعت الإيميل. كده احنا عرفنا أركان الإيميل بتاعتنا. نقولهم تاني how to write an email from البريد الإلكتروني للراسل to البريد الإلكتروني للمرسل إليه subject موضوع الرسالة. بعد كده greeting هاي واسم المرسل إليه
الانترودكشن أو الانترودكتوري phrase المقدمة اللي احنا بنقوله how are things، زي مثلا نقوله how are things في الانترودكشن، نقوله how are things with you، نقوله كيف حالك. بعد كده نبتدي نتكلم عن الموضوع بتاعنا. في الآخر بنقول ال concluding phrase اللي هي الجملة الختامية، ونقوله please write back soon. في الآخر بتكون ال ending وال signature اللي هي النهاية، نقوله love or lots of love. وفي الآخر نمضي باسم المرسل اللي باعت الإيميل. هنقولها تاني بطريقة سريعة: from البريد الإلكتروني للراسل to البريد الإلكتروني المرسل إليه، subject الموضوع، التحية hi واسم المرسل إليه، المقدمة how are things with you كيف الحال، الخاتمة please write back soon في الآخر خالص، love ونمضي في الآخر باسم المرسل. كده احنا اتعرفنا على الدرس بتاعنا. هنبتدي نقرأ الكلمات بتاعت اليونت ونتعرف عليها مع بعض. أول word عندنا في كلمات lesson 4 و 5 informal غير رسمي، لأن احنا النهاردة يعتبر كتبنا ايميل غير رسمي اللي هو informal. العبارة الختامية بنقول عليها closing phrase أو concluding phrase، يعني العبارة الختامية اللي بتقفل الإيميل. تعليق عندنا اسمه caption. مسافة عندنا اسمها distance. النغمة اسمها tone. العصيدة اللي هو حساء الشعير اللي مشهور في اسكتلند اسمه porridge. العبارة الافتتاحية اللي بنفتح بيها الإيميل اسمها opening phrase. المساحات الخضراء اسمها meadows. عشان كده سمينا الحديقة اللي احنا اتكلمنا عنها في الدرس وفي الإيميل، أطلقوا على الحديقة كلمة meadows لأن فيها مساحات خضراء كبيرة. words تانية خاصة especially. في النهاية finally. مخطط توضيحي infographic. طعام اسكتلندي Scottish food. ميادين squares. دافئ warm. مشهور famous. منظر طبيعي أو رؤية view. تقليد أو عادة tradition. قلعة إدنبرغ اللي مشهورة جدا في اسكتلند اسمها إدنبرغ كاسل. سهم arrow. نروح على ال important expressions والproposition اللي قابلتنا أثناء الدرس. on the other side of على الجانب الآخر. write back soon اكتب لي الرد قريبا. يضع على put on الكثير من الحب lots of love. إلى حافة to the edge of إلى الحافة. كيف تسير الأمور معك وكيف حالك how are things with you. كيف تسير الأمور. إنه مميز بالنسبة لي it's special for me. من بعيد in the distance. كده نكون اتعرفنا على كلمات lesson 4 و 5. هنبتدي بحل أسئلة اللسن عندنا. تيجي أسئلة lesson 3 4 بأسئلة الليسننج المعتمدة ان احنا بنسمع مجموعة من الجمل ونقدر نعرف من مجموعة الجمل ده إذا كانت الجمل المعطاة هنا true صحيحة or false خاطئة.
لو كانت صحيحة نكتب T for true، وإذا كانت خطأ بنكتب F for false. ناردين is 6 years old. لو استمعنا للأربع جمل وعرفنا إن هي 6 years old مطلوب منا نكتب T for true. ناردين lives with her friends. 3 ناردين lives in الأقصر. 4 there are many historical places in الأقصر، يعني أماكن تاريخية في الأقصر. بعد الاستماع listening للنص هنقدر نعرف نكتب true or false. listening التاني عندنا بتيجي في listen and complete، يعني بنستمع ونكمل النص. فهدير moved to England with her brother. يبقى هنكتب هنا في السبيس كلمة brother، بتكملي الكلمة الناقصة brother. sentence التانية هدير lives in a big city now. in a big city، يبقى احنا مطالبين نكتب الكلمة الناقصة اللي هي city. طب لو قلنا she lives in a big apartment يبقى نكتب هنا apartment. number 3 she misses the Egyptian food. she misses the Egyptian food، يبقى ايه الكلمة اللي ناقصة هنا؟ كلمة Egyptian، فهنكتب كلمة Egyptian. number 4 it's almost hot all the year in Egypt. it's almost hot all the year in Egypt، يبقى missing words أو الكلمة الناقصة هي كلمة hot in Egypt. دي أسئلة listening. نبتدي في الquestion اللي بعد كده اللي هو read and complete the text. هنقرأ النص ده وهنكمل النقط بكلمة مناسبة عشان تكون لي معنى. أول كلمة عندنا side اللي هي جانب، view منظر طبيعي، news أخبار، floor طابق، apartment شقة. بداية التكست عندنا بيقول I live with my family. أنا بعيش مع أسرتي. we live in في a big نقط. ترى احنا هنعيش in a big ايه عشان نكمل الجملة؟ أكيد هناخد من فوق كلمة apartment. apartment. احنا بنعيش في شقة كده، احنا كونا جملة معناها احنا بنعيش في شقة كبيرة. it's on the third نقط، هي في التالت ايه، يبقى في مظبوط، يبقى ناخد من فوق كلمة floor وهنقول انها في الطابق الثالث، يبقى هنحط في النقط floor عشان بكده نكون كونا معنى ان هي في الطابق الثالث. معاكي بيقول there is a big park، بتوجد big park حديقة كبيرة on the other end of the street، يعني في الإيه من الشارع. لو احنا فاكرين قلنا في الجانب الآخر من الشارع بنقول on the other side، on the other side of the street، وكده نكون كونا جملة ان بتوجد حديقة في الناحية الأخرى من الشارع أو الجانب الآخر من الشارع. الجملة اللي بعد كده we have a great A from the balcony. احنا عندنا great A from the balcony من البالكوني. يكون عندنا ايه من البلكونة؟ يكون عندنا أكيد هناخد من فوق كلمة view، كده نكون كونا معنا ان احنا عندنا منظر طبيعي رائع from the balcony من البلكونة. الجملة الأخيرة we have green space، عندنا مساحة خضراء in our neighborhood في الجيرة بتاعتنا. we usually go and play with our friends there. احنا عادة بنذهب وبنلعب مع أصدقائنا there هناك. question اللي بعد كده match column A
with column B عشان نكون sentence or question ليه meaning، يعني has a meaning، ليه معنى. number 1 عندنا دنيا is in Scotland. دنيا في اسكتلند. هوصلها from home من البيت. is فول مدمس، الفول المدمس. is often sunny بيكون مشمس. it tastes really good يعني بيبدو مذاقها لذيذ. you miss about your country انت بتفتقد عن بلدك. with her mom and dad مع مامتها ووالدها. يبقى نقول دنيا in Scotland هنوصلها بإيه؟ تمام، هنوصلها بمين؟ the F number 1 عشان تكون لي معنى ايه؟ ان دنيا في اسكتلند مع مامتها ووالدتها. يبقى انا كده كونت جملة ليها معنى. نروح لنمبر 2 I like ice cream. انا بحب الايس كريم. قول I like ice cream ايه؟ تمام، هنوصلها بدي 2 عشان تديني معنى ان انا بحب الايس كريم. it tastes بيبدو مذاقه good لذيذ. السؤال الثالث what things do ايه الاشياء do. طبعا احنا هنا اكيد عرفنا ان what things دي اداة سؤال، اذا انا هكمل السؤال يعني هاخد اللي فيه question mark لان ده مش جملة، ده ايه؟ سؤال. what things ايه الاشياء do. احنا عارفين ان do بيجي وراها ايه كمان؟ فاعل جمع، فاعل جمع مش فاعل مفرد. يبقى هنوصلها بمين؟ بإي، تبقى number 3 وبكده نكون جونا معنى. what things ايه الاشياء do you اللي انت miss بتفتقدها about your country عن بلدك. 4 my favorite breakfast فطوري المفضل. فطوري المفضل اكيد هنوصلها ببي وتبقى number 4 عشان تكون جملة ان طعامي المفضل بيكون الفول المدمس. number 5 the weather in Egypt الطقس في مصر. هنوصله بايه؟ مظبوط، number C هتبقى 5 عشان تكون لي معنى ان الطقس في مصر، الطقس في مصر بيكون sunny يعني بيكون غالبا مشمس. نروح للكويستشن اللي بعد كده. reorder الترتيب بتاعنا. هنرتب الجملة هنا number 1 في الترتيب بنرتب سؤال. عارفين من زمان بنقول ومن unit 1 ومن اللسنز اللي فاتت اتفقنا ان السؤال بيكون بيبتدي أركانه بتكون أداة السؤال، بعد كده بيكون الفعل المساعد، بعد كده بيكون الفاعل، بعد كده بيكون الفعل. هي دي أركان السؤال. فلما نيجي نرتب السؤال هنا هنقول طبعا بقول things الأشياء، you how كيف، are بتكون with. يبقى الترتيب يكون how وبعدين نحط الفعل المساعد are، بعد كده نقول ايه الفاعل اللي هو مين things، بعدين نقول with you question mark. كده نكون كونا معنى كيف things يعني كيف الأمور with you معاك. يبقى كيف تسير الأمور with you معك. يبقى أنا كونت سؤال ذو معنى. نروح number 2 friends الأصدقاء I أنا a lot كتير have بنمتلك of من at school في المدرسة. ترتيب جملة هنبتدي عندنا الفاعل بتاعنا هنقول ايه I مالي، بعد كده هندور على مين؟ على الفعل اللي هو مين have. يبقى اقول I have أنا بمتلك a lot of كتير من الايه friends يعني الأصدقاء at school. وبكده يكون أنا كونت ايه جملة ليها معنى، معناها أنا بمتلك a lot of friends كتير من الأصدقاء
at school في المدرسة. نروح للسؤال الترتيب الثالث 3 بيقول like بحب sports الرياضة people الناس the park الحديقة at في to do أن يفعل. يبقى هنرتب نبتدي بس بالفاعل بتاعنا السبجكت بتاعنا اللي هو people الناس. بعد كده هندور على الفعل البيبل دول بيعملوا ايه like بيحبوا to do sports ان هم يعملوا رياضة at the park في الحديقة. كده نكون كونا معنى ان الناس بتحب تلعب رياضة في الحديقة. نروح للسؤال الرابع في البانكت في reorder الترتيب is يكون city مدينة our apartment يعني شقتنا in في the center المنتصف. هنبتدي نرتب الجملة ونبتدي بالفاعل بتاعنا اللي هو our apartment اللي يمين الشقة بتاعتنا مالها دور على الفعل is تكون فين in the city center in the city center يعني في منتصف المدينة. وبكده يبقى كونا جملة ليها معنى ان شقتنا بتكون في نص المدينة. السؤال اللي بعد كده البانكتويشن كتابة ووضع علامات الترقيم. طبعا اول مستيك عندنا هنا ان احنا اللتر I مش capital. الضمير I عندنا دايما بيكون ايه capital letter. دي اول غلطة. I miss my favorite Egyptian breakfast. في something missing here. في شيء مفقود هنا او مش معمول capital او في اي حاجة ناقصة تانية. ايوه مظبوط ناقص حاجة واحدة بس اللي هي مين الدوت اللي هي مين الفول ستوب في نهاية السنتنس. يبقى اللي ما كانش مظبوط هنا كان عندنا I لازم تكون capital letter ولازم في نهاية السنتنس الجملة نحط full stop. نبتدي نكتب الايميل بتاعنا. write an informal email تكتب ايميل about 50 words 50 كلمة to your friend رنا. بالطريقة دي احنا عرفنا اول حاجة عندنا ان ايه مظبوط ان رنا تعتبر اسم الايه المرسل اليه المرسل to tell her about عشان tell تخبرها about the new city you moved to يعني المدينة الجديدة اللي انت انتقلت لها. يبقى ده يعتبر مين عندنا الموضوع. يبقى انت هتخبرها عن مين والموضوع كله هتتكلم عن ايه عن النيو سيتي المدينة الجديدة اللي you moved to اللي انت انتقلت لها. your name is رقية يعني اسمك رقية. يبقى رقية دي تعتبر اسم الايه المرسل اللي هيبعت اللي هو انت دلوقتي. your email address يعني your email address يعني العنوان البريد الالكتروني بتاعك is رقية @gmail.com. يبقى رقية @gmail.com ده ايه البريد الالكتروني بتاع المرسل اللي هو انت اللي هتبعت الايميل دلوقتي. your friend's email address يعني عنوان البريد الالكتروني بتاع صديقك is rana@yahoo.com. يبقى ده البريد الالكتروني بتاع المرسل اليه. كده احنا المفروض عندنا كل اركان الايميل. هنبتدي اول حاجة باركان الايميل نكتب from. في from هنا هنكتب مين المرسل ولا المرسل البريد الالكتروني بتاع المرسل ولا المرسل اليه المرسل اللي هو مين من اللي هو مين انت. طب انت البريد الالكتروني بتاعك ايه your email address is رقية@gmail.com. يبقى احنا في from هنكتب ايه هنكتب رقية@gmail.com. تاني ركن عندنا في الايميل ان احنا نقول to يعني الى. يبقى البريد الالكتروني بتاع المرسل
إليه. تعالوا نشوف البريد الإلكتروني بتاع صديقتك كان إيه. your email address, your friend's email address. البريد الإلكتروني بتاع صديقتك is rana@yahoo.com. يبقى طبيعي احنا في تو هنا هنكتب ايه؟ هنكتب rana@yahoo rana@yahoo.com. بعد كده عندنا مين؟ السبجكت اللي هو الموضوع. طب هو ايه الموضوع بتاعنا؟ دايما بنلاقي الموضوع بتاعنا بعد كلمة about عن. احنا هنتكلم عن ايه؟ the new city I moved to. المدينة الجديدة اللي انا انتقلت لها. يبقى اكيد عندنا هنا في السبجكت هنكتب ايه؟ مظبوط، هنكتب the new city I moved to، اللي انا انتقلت لها. كده احنا عندنا كل الاركان. فاضل لنا مين؟ اسم المرسل. مين اسم المرسل؟ اللي هو اسمك انت رقية. ومين المرسل اليه؟ اللي هو صديقك اليه مين؟ رنا. نبتدي نكتب الايميل بتاعنا بقى. طبيعي بنبتدي مين؟ بنقول هاي، بنرحب الاول، فنقول لها ايه؟ هاي. مين المرسل اليه؟ رنا، يبقى نقول لها هاي رنا. بس طبيعي هنكتب رنا هنا capital letter. بعدين نبتدي بمين؟ بالجملة الاستفتاحية او الانtroductory phrase اللي هي مين؟ نقول كيف احوالك. يبقى نقول ايه؟ how are things with you، يعني كيف تسير الامور معك. ونبتدي الايميل بتاعنا نكتب عن الموضوع بتاعنا. هنقول ايه بقى؟ هنقول I am sending، انا ببعت the email، الايميل ده to tell you about، عشان اخبرك عن ايه بقى؟ the new city I moved to، يعني المدينة الجديدة اللي انا انتقلت لها. مين هي المدينة الجديدة؟ نبتدي بقى نتكلم عن الموضوع. انت انتقلت لأنهي مدينة؟ نفترض مين؟ أليكس أو كايرو. هتقول I moved to Alexandria last week، الأسبوع اللي فات. ترى انت حبيت اسكندرية ولا لا؟ لو حبيتها هتقولي it is exciting. it is exciting يعني هي مثيرة جدا. في حاجات كتير هناك موجودة فيها. يبقى نقول ايه؟ there بيوجد are a lot of things، كتير من الأشياء. a lot of things to see، ان انت تشوفها، and do وتعملها there هناك. او مش there، نقول ايه؟ here في اسكندرية. نقول ان في restaurant و shops و parks، يبقى نقول ايه؟ there are a lot of shops and restaurant، يعني في مطاعم وفي ايه؟ وفي محلات كتير جدا. في malls، أي there بيوجد are there are many malls، في مولات كتيرة في اسكندرية. the sea، البحر is awesome أو is interesting أو is wonderful أو is beautiful. the sea is very beautiful، يعني البحر بيكون جميل جدا. I go، بتعمل ايه في اسكندرية؟ تروح للبارك مثلا. I go to the park
every day. بروح البارك ايه؟ كل يوم. I go to the park every day. بتعمل ايه تاني في البارك؟ I can play in the park. I can enjoy ايه؟ enjoy watching the trees. I can enjoy ايه؟ watching the trees and the birds. watching the trees and the birds. مشاهدة الايه؟ التريز والبيردز. طبعا نقدر نقول حاجات تانية كتير على حسب انت عايز تقول ايه بالظبط. I can enjoy what بقى؟ watching the birds and the trees. بستمتع بمشاهدة الايه؟ البيردز والتريز والاشجار. خلصت كده يا ميس وكتبت جمل كتير، ولو عايز تزود جمل اكتر اكتبها. هنبتدي بقى دلوقتي ان احنا نكتب مين؟ concluding phrase اللي هي الجملة، او closing phrase الجملة الختامية. ماشي، اللي هي مين؟ write, pack soon and tell me your news. قولي your news يعني قولي اخبارك. بعد كده المفروض ان احنا نعمل ايه؟ مظبوط، نمضي. يعني ايه نمضي؟ يعني نقول التوقيع بتاعنا. قبل التوقيع بتاعنا بنقوم قايلين ايه؟ love يعني مع حبي، ونمضي. هو مين اللي كان بيبعت الايميل؟ كانت رنا ولا كانت مين بالظبط؟ تعالوا نشوف. كانت مين المرسل؟ مين اسمك انت ايه؟ قال لي your friend مين؟ رنا. يبقى رنا المرسل اليه، و your name is رقية. يبقى لما نيجي نمضي في اخر الايميل عندنا هنا هنكتب مين؟ love، ونمضي بمين؟ برنا ولا رقية؟ قلنا اكيد هتبقى رنا ورقية. هتبقى to your friend رنا and your name is رقية. يبقى هتمضي في الاخر بمين؟ برقية. يبقى love رقية. وبكده نكون خلصنا lesson 4 و 5. أتمنى تكونوا استفدتوا، وإن شاء الله تتابعونا في بقية الدروس التانية. أشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.